هسه انتم مستعدين حتى نروح نعلس ذوله؟ صدق تحكي، اليوم نشوي البصل على ذانهم. اليوم نعلسهم. اليوم زينهم صفر. ابطال، يلا مشينا خل نروح نعلسهم، يلا. اقول لك كريم، انت ايش قاعد تسوي اليوم؟ جاي اتمشى. اليوم الا طحين. تمشي منا لا نسويك عجين. ولكم اعلسوهم. باكر الصبح عود بيكم حظ. سعد لف اسويهم فلافل. لا يا معود، الفلافل تسوي عند عيون قالون. الفلافل. ولكم حيل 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 وياهم حيل. ولك ذولا صاروا طحين. اخ بوي يابا. يلا خل نروح لذيك العصابة الثانية، يلا. ولك جرد، انت تريد تموتنا؟ لا يا معود، نريد نبوق المناطق من ذول العصابشية. اقول لك سعيد، نروح نشرب شاي، من هناك نروح ناكل بيتزا، شو تقول؟ شبيك لبيك، هجم الدب عليك. يما شنو هذا؟ ابليس. يما. ولك وين رايح اجرب؟ حمسوه. صدق تحجون، خلنا نموت احسن لي. يلا كلماتك الأخيرة، روح. اجيلكم. ولكم اليوم مصقعكم. عبيس، شنو السالفة؟ دخلينا ننام. عبيس جني الليل. واني اليوم اريد اتعشى لفتين. ولكم اجت الشرطة شردونا. يا ابوي. اهو شي خلص هوي العصابات اليوم، شنو قاتل ومقتول. استلم هذا اللي يقول لك طلية داعمينها وشاردين. فتش الزوايا، هم دائما يلبدون. ولك عبيس ساعة لزموني. جاسم، انت بس لا تطلع راسك المصلبة. شباب الوسخ. سمعت هالصوت؟ وينك ساعة جوني؟ غير يسكت الاملح. ولك جويسم، انت من قالك تجي ويانا قذر؟ سمعت هالصوت؟ لك هناك هناك. نعل على ابو ماجد بعروره. خبلت؟ ما قلت لكم انا هذا مخبل. ايه ليه أهو، قفتكم؟ لزمنا. كله من وراك ابو وجه المفحم. اهو شو نسوي هسه؟ ولكم نسيت وياكم سعد لفه، شوف ايش راح يشتغل. انشيب هو كله من وراك. اوقفولي. ولكم هذا راح للشرطي. اني هسه راح اروح للمدير مالتك، اقول له هذا حاصرنا بالمسدس يهدد بينا ويقول لنا خرطوا بجايمكم، ما تستحي؟ بس تقبض علينا قل له منك هيك. كش تريد اعطيك بس لا تقول له. يعني كل شريط تعطينا؟ اي انا حاضر، بس كون ما انفصل. يابا احنا نريد سيارتك. الا السيارة. كيفك بعد، لو تنفصل لو سيارة، شو قلت؟ يابا شو اسوي، كان عندي جهال، يلا خذها. ولك سعد لفه طلعت بيك فايدة. شابالك سعد لفاني. سموري، اقول لك نروح ناكل كباب. هسه نروح هنا نشتري لك 4 نفرات، امشي يلا وياي، امشي يلا. انا اعرف هالوجه المحترق، هذا جويسم. ابو وجه المحترق اليوم اسوي بيك تكه ما متعشي. هاي ليش وقفوا؟ هسه انا شلون اريد اتعشى وذول قاعدين ما ضرطون؟ شوية بطنك ما تصبر. ولك ما تشوفني صاير كنا عصام الماسحه؟ وهسه شنو؟ سمور بدنا ننتظر شوية. ولكم يا هو ابو وجه المحترق. اكو غيرك؟ شوف عود هو سبع. ولكم انا جويسم الحنطاوي تقولون على وجه محترق؟ شو واقف، خلنا باع شوي بوجهك. ومداك كلها على الوجه. ولك تتفل على نانسي عجرم اليوم شي خلصك. لك تعال انتظرني ولك. ولا خلنا نشرد. اي راح اموت. انا خادم، تعال يمي. ايه يابا هنا جويسم. جويسم بساعة بساعة خلينا نركض ورا هذا بساعة، يلا هذا بالسيارة الحمراء بساعة، اركضنا اركضنا بساعة. ولكم اهل الجرب بساعة، يلا بساعة، يلا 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 ولك يلا بساعة جويسم، يلا. صارت عندي سيارة. ولك اليوم وين تشرد مني جويسم؟ وراك وراك. ولك عوفني. ولك تقول على جويسم بوجه المحترق وتفليت، وين تولي اليوم؟ يا بشاقة وياك والله تنانسي عجرام. A few moments later. ولك اليوم وراك وراك كله طحين، وين تولي اليوم؟ تعال تعال، وين تولي؟ شوف شلون حصرت حصري. ولك جويسم وين ذا بيتنا؟ اليوم شي خلصكم اليوم؟ اللي خلصكم اليوم؟ اللي خلصكم اليوم؟ شي خلصكم؟ لكم هذا جويسم ابو وجه المحترق قتلوه. دخيلك ربي، شنو ذولا؟ هي لقفتك ابو وجه المحترق. انا علمك سمير الكبابجي. شلون نانسي عجرم، شوف الجمال. الله، تعال يا أخي، تعال تعال. روح شوي سمات. ابو وجه المحترق صاير سبع تركض وراي. اليوم اسمه طباخاتكم، اليوم ما حد يظل عايش. سمعت جويسم ايش قال؟ اليوم يسمى طبهاتكم. ولكن صلخه صلخ غير. اذا اكو واحد بيكم سبع خليه يطلع لي، انا جويسم ابن ام جويسم، من يقدر لي؟ يلا وين السبع مالتكم؟ يلا. يا ابويا هذا من يريد يتعارك؟ شو بالله؟ عشان هذا وجهه محترق. انا اريد اتعارك. جاكم ابو حديده. تحضروا له، يلا تحضروا له. ولكم انا ابو حديده واللي يحكي اكسر ايده، من يلا ابو يتعارك؟ حديد هذا ابو وجه المحترق مسوي روحه سبع. ولكم كم مره اقول لكم انا جويسم مو ابو وجه المحترق، ناس عجرم ما تلحق وجهي. اخ اخ يا ابوي، ولا تلحقني ولا تلحقني ابوي ابوي. شنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ يابا welcome، وين ذولا؟ يابا welcome، هذا اندرتيكر دائما ينقذني. ما ادري شلون يطلع هذا، يمكن قوي كلش، بس انا سعد لف احسن منه. لما هو كان علس جويسم خطيه. ولك اندرتيكر انت صدق سبع. تدلل جويسم من عيوني. يا ربي شنو هذا كنا عجل. ولك بعروره فوق ما ساعدنا. يلا يلا خلينا نمشي، يلا كافي صار دنيا الليل. كمان اندرتيكر كان علسنا. او الغسل جويسم ابو وجه المحترق اجى يموتنا. شبي بعروره. خليت الباشا بالجدر، من يقول ما احترقت؟ اني دائما وياك ابو وجه المحترق. Catch 'em all.